هلا لهون النزلة، شوفوا الحارات هيك حبيت صورها. وهي هون حارة، وهي هيك كمان حارة، هاي كافيه. الجو كتير حلو، ما في برد ابدا. معقول هذا هو قلنا له مخلصين عندي الجرابات، صار عم يعمل لي shopping جرابات. هاي هون محلات الهدايا التذكارية، ال fridge ما نفس الشيء يعني بكل مكان. وهذا هون كمان جامع بآخر النزلة، بس كمان مسكر. هيك طالعين على هالمكان، منصة هاي بتشوفوا من خلالها اسبانيا. ايوه هاي على اليمين المغرب، وهنيك على اليسار الجبال اسبانيا. 14 كيلو متر من طنجة. خليني اعمل zoom. شايفين الجبال؟ شوفوا المدافع، صور المدافع. حاطين هدول مدافع حديثة، يعني مو مثل القديمين. هذا بيرش أكثر من وحدة. والله. شوف كيف هذا خبرة بالمدافع أبو الهيم. وله سكة. أبو الهيم مولع، مولع بالتسوق، مولع بالشغلات الأثرية والغير أثرية. أبو الهيم شو رأيك بالتسوق؟ والله تمام. تمام تسوق. هذا محل حلويات، يعني عاملين الحلويات بشكل عن جد مميز كثير، هيك cute. دوبامين. ها وهلا هيك خلصنا السوق انا وابو الهيم. كان عم يشوف لي جرابات، شاف المغناطيسات، ما خلى شيء. حلو، في مواقع كمان هون. وهي منطقة قهاوي هيك مطلة على البحر. القهاوي هيك بالسوق. هون جنب المطاعم القهاوي في شجرة الأرز، هي كثير حلوة.